السلام عليكم البنات، صباح الخير عليكم الغزالات، صباح الخير عليكم الخوت. كي دايرين؟ تصبحوا وتربحوا ان شاء الله بالصحة والسلامة والرزق والتيسير واش ما تمنيتو. غادي نحط التليفون في ال support يا اختي باش نهضر معكم. كي راكم دايرين؟ كي دايرين الحباب؟ كي دايرين الاقارب؟ كي داير الخوت اللي متابعيني؟ صباحكم مبروك، كي راكم مزيانين؟ جمعه مباركة ان شاء الله بالصحة والسلامة والرزق والتيسير وباش ما تمنيتو. كي راكم الحباب مزيانين؟ خوتي اللي متابعيني، السلام عليكم، تصبحوا وتربحوا ان شاء الله. المهم اليوم فيديو جديد ونهار جديد وشقه جديد وهدى معكم ان شاء الله بالطاقه الايجابيه الخوت، وجمعه مباركة ان شاء الله. المهم اليوم شقه جديد ونهار جديد وطياب جديد وهدى معكم ان شاء الله الصحة والسلامة والرزق والتيسير. المهم اختكم هدى دائما دائما الشقة يا اختي، دائما كانت شي خرجه قناة ديالي اختي دايرها الروتينات واش كندير وليداتي، كانت شي خرجه كنصورها لكم، كنتمنى تقبلوا عليا. كيحمسوني الكومونتيرات الزوينين ديالكم، وهذا مرحبا بكاع من الناس اللي كيدخلوا عندي وكيكومونتيو لي واللي تابوناو في la chaîne ديالي جدادين. مرحبا بكم، ديروا لي like ودخلوا القناة ديالي، تصبحوا تربحوا. اختكم هدى راه شطبات وداك الغرز كلشي سكيتو الخوت. غادي نوريكم انا اي حاجة في الروتين ديالي كنصورها معكم، كنتمنى تقبلوا عليا. المهم اول حاجة انني غادي ندير كسكسو يا اختي. المهم اللي ما تحط لكمش في الجمعة غادي تحط لكم في السبت الا حيانا الله هذا الفيديو هذا، لحقاش كتكون ال connexion ثقيلة. باش نعلمكم الخوت، وتحية كاع المغاربه، وطلبوا في هذه الجمعة المباركة ان شاء الله الوالدة ان شاء الله ربي يعطيها صحة جديدة ويشافيها ويعافيها وجميع امه سيدنا محمد. وعاونني في هذه القناة انا باش نعاونها، واللي بغى يدير الخير يتواصل معايا. راه محتاجه للدواء الخوت، محتاجه للدواء لواحد الدرجة انها ما كنبغيش نقول السلبيات، انها يديها بقات ما كتحركهمش الخوت. قسما بالله العلي العظيم تقالوا لها يديها راها كتكون بها غير اختي غير اختي. ان شاء الله ربي يخلي لها صحتها ويعطيها شي زهر يكون زين. مازال الدعوة تاع الوالدين غادي توصلها وتوصل جميع امه سيدنا محمد. الدعوة تاع الوالدين راها، وكنتمنى كاع الناس ربي يشافيهم ويعافيهم في هذا اليوم الجمعة ان شاء الله. عاونوني في القناة ديالي. المهم كنتمنى تقبلوا عليا. اول حاجة انني سيقت برا، درك غادي نسيق داك الصابون تاع ال machine، غنسيق به المراح، وغادي نخرج كاع هاد السدادر باش نضربها بواحد التسيقه زوينة هذا حتى ندير كسكسو، حتى نصبر الخوت. وغادي ندير واحد الكيكه في الفران، وغادي نطوي الفراش، غادي نخرج كلشي يتشمش. المهم الدنيا راها مقربله باش نقول لكم الحقيقة الدقيقه. المهم الدنيا راه، المهم انا من كملت برا، شوفوا البارحة الخوت واحد البوطه تاع الزاج دايرة فيها الخميره طاحت لي، درتها في الصلاح وجيت نقلع الزاج بوحدو مع الخضرة بوحدها. ديت الصلاح مع البارح خرجت وكيدخل فيا الزاجه الخوت، قلعتها هكا بيديا، وشوفوا صبعي من فوق ومرض لي. المهم حقيقة في الدقيقة اول اختكم هدى غادي دير ال machine تخدم. هانتوما دوك الوسايد راني رفدتهم. شنو هذا؟ espace de ما عرفت هذا واش فيروس ولا ندير annuler. المهم غادي هاد اللحوفه غادي نخرجهم للشمس، وغادي نخرج كاع هاد السدادر حتى نسيق المراح، نخرج هاد السدادر كلشي نوقفهم للشمس واخا الحلقه. المهم انا كنبغي هاد اللي كنجلسوا فيها هاد ال séjour، كنبغي دائما نخرجوا للشمس، نخرج كوبرتات يتشمشوا. شوفي مشا راها قاعدة لي، شوفي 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 فين راها قاعدة. ميشا ميشا، غادي نوري تصيلتك كي تبغي تاكلي تجي عندي. وهنا ال machine عاوتاني عندي جوج ماشينات، وحده راها عامرة غادي نديرها ونزيد الثانيه، وهادشي كلشي غيطلع السطح. الفطور عاوتاني غادي نجمعو، نمسح هاد السدار اللي ولينا عاوتاني كنجلسو فيه. المهم هانتوما معايا قبلوا على la vidéo ديال اختكم هدى. نتوما نخرج الدري الاخر ماشي هي كتعصر، نخول هاد الطبلة الخوت. نمسحو الطبلة. المهم البنات، انا جبت الخضرة نديرها هنايا، نردهم هكا باش يبقاو. شوفوا اخوتي، داك النهار جابهم نهار الاثنين، جبناهم، مازال الضرورية هي هي، مازال كيما شريتيها طايبه. صافي، هنايا هذيك القريعه عاوتاني حتى هي، كنبغيش نديرهم في الشبكه، كنديرهم في الشبكة كيديروا. ندير ثلاثة اللوحات، نديرو اربعه. هذه نديرها الحمراء. المهم نمشي نجيب الحمص، نسيت الحمص. سير سير، نديرها على هنا، ندير واحد جوج بصلات. هذه اللي غنردها. دابا هنايا درت الكوكوط اخوتي، ها هي الكوكوط قوت هنا ميكال. انا كوكوط غسلت نص تاع الدجاجه، غادي ندير الدجاجة الخوت. صافي، بعدي غادي نقشر هاد البصله وندير الدجاج ديالنا يتقلى. مازال ما طلعتش نشاط، شتي الصح شحال كيعكز. غادي ندير هذيك التقله ونطلع ننشر، ونرجع ندير الطعام، ندير جوج بصلات. المهم نتوما معايا حتى نصلي.